ابد مو غلط. واللي يقول لك مرات شنو عيبك؟ والله طيبتي. هو اكو احلى من الطيبة؟ يعني شلون تريد تتخلى عن طيبتك؟ اذا انت تخليت وانت تخليت وانت شلون نعيش؟ بغابه وحوش؟ خليك طيب وخليك كريم وخليك مثل ما انت، شلون انت تربيت. اجمل شيء يعني يميز الانسان طيبته، هذا مو عيب، هذا مو غلط، بالعكس. يعني حتى هسه من صار عندي يعني تحت ايدي يعني زملاء مبدعين، يعني ما احب اقول موظفين لان احنا بمكان ابداعي، يعني يقولوا لا تصيرين الام الحنون، لا تصيرين طيبة. لا، مو هيك الموضوع. انا لازم اوصل له فكرة انه انا وياك احنا ننجح هذا العمل، انا ما جاية امرك، ما جاية اعاقبك، لان انا اعرف انت مبدع، وماكو انسان بالحياة ما مبدع، مستحيل. تبقى الدور الرئيسي للعائلة شلون تنمي هذا الإبداع بالطفل، ويبقى هو شلون يختار طريقه حتى يبدع.